اللهم بلغ أمي العام الجديد وهي لا تشتكي هما ولا ألما ولا مرضا ولا سقما. اللهم ارزقها الصحة وطول العمر وحقق لها ما تتمناه. اللهم ارزق أمي فوق عمرها عمرا وفوق صحتها عافية، ولا تحرمني من وجودها ورضاها، واجعل سعادتها كظلها. اللهم أعنا على برها وعلى الإحسان إليها. اللهم أسعد قلوب أمهاتنا واستجب دعواتنا.